كنجيبو هذا ال moule هذا باش كندهنو بشوية الزيت، moule غريبة. الميزان ديالنا، وكل واحد كيبقى على حسب كيفاش بغاها، واحد كيبغيها صغيرة واحد كيبغيها كبيرة. كما كتشوفوا نبقاو نجمعوها بصبعنا هكا، نجمعوها بحال هكا بين يدنا. الطريقة اللي كنجمعوا بها سميتو هذه الغريبة. انا خليت باش تشوفوا الطريقة مزيانه معايا على هاد الطريقة هذه. شوف كتجي نعاودو وحده اخرى. نجربوها كتجي هشيشه غزاله. وحده اخرى كيف كنعاودها قدامكم على الطريقة اللي كتعدل. ما تنساوش الاشتراك في القناة وهادي وال like وتعليق مزيون يحفز القناة. على الطريقة هذه ها كنحشوها، كنطيبوها من الفوق في الفران، كنشعلوها ليها من فوقي هي الاول باش كطيب من فوقي باش كتشق. هي وجدتنا الحلوة ديالنا دي غريبة، وبالصحه والراحة. وشكرا اللي تبع معنا الفيديو من الاول حتى الاخر. جربوها وخليوا لي الرأي ديالكم في التعليق. جزاكم الله الف خير وشكرا.